اكو فكرة مغلوطة انتشرت بين الشعراء الحسينيين الله يوفقهم جميعا ونحب نصححها، وهواي غيرنا هم تكلموا عنها جزاهم الله خير، وهي وصف العباس عليه السلام ابن البدوية، وأن البدو هم خوال العباس عليه السلام. فهل هذا الوصف صحيح؟ الجواب هذا الوصف مو صحيح يطلق على العباس عليه السلام، وأكيد الشعراء المحبين لقمر العشيرة يقصدون يوصفونه بالبطولة، لأن الشائع بين الناس أنه ابن البدوية يعني زلمة خشن وسبع. البدو بثقافة العرب مو كلش مهتمين بمفاخرهم وأنسابهم وبالفروسية، لأن دائما يتنقلون ومحتارين بعيشتهم وحلالهم، بينما أم البنين من أشهر بيوتات العرب على الإطلاق وساكنين بقلب المدينة. أم البنين الكلابية الوحيدية من حفيدات عامر بن صعصعة، واحد من أكبر بيوتات العرب، يعني لو بقياس اليوم وساكنين ببغداد تلقاهم ساكنين بالمنصور أو بالكرادة، مو تلقاهم ويا أهل الحلال وبيوت الشعر اللي خارج المدينة. فهذا تنبيه لكل الشعراء الكرام، لقب ابن البدوية مو صحيح، العرب هم اللي كانوا مشهورين بالفروسية والشعر والأنساب، مو البدو الرحل. وتذكروا الإمام علي عليه السلام لما وصى أخوه عقيل قال له اطلب لي امرأة ولدتها شجعان العرب حتى تلد لي ولدا شجاعا، مو بدوية قاعدة بالصحراء ما معروف عنها شيء، مع احتراماتنا للبدو وعلى راسنا. وأزيدكم معلومة، أم البنين اتسمت بهذا الاسم قبل زواجها من أمير المؤمنين، سموها على اسم جدتها اللي سبقتها بعشرات السنين، واللي كان عندها 5 أولاد وكلهم فرسان وأسياد على قومهم، وكان اسمها أم البنين. والشاعر المعروف لبيد صاحب وحدة من أشهر المعلقات هو حفيد أم البنين الأولى، اللي قال عنها وهو يتفاخر: نحن بنو أم البنين الأربعة ونحن خير عامر بن صعصعة. طبعا هم 5 مو 4، بس قال 4 لمراعاة السجع ويا صعصعة. وأما مولاتنا أم البنين الثانية فما خاب من سماها بهذا الاسم، وبالفعل صار لها 4 أولاد صاروا نجوم كربلاء وقمرها. فيا شعراءنا الكرام، قبل سنوات ما كان منتشر لقب ابن البدوية، وأول من نشره بالثقافة العامة هو مولود يسمونه ابن البدوية للرادود الموفق أبو الحواتم، ومن ذاك اليوم انفتح الباب لهاي القصة المغلوطة بعشرات القصائد. نأمل منكم تغيير هاي الثقافة لأنها مخالفة تماما للحقيقة التاريخية، ومثل ما قلنا لكم جاي نسوي عكس المطلوب بهذا الوصف، جاي نخرج خوال العباس عليه السلام من بيوتات العرب اللي هي أصلا مشهورة بالفروسية والنسب والتاريخ، وننسبهم لبدو الصحراء المجهولين.